يعني ديما نقول احنا en fait اليوم فما، بكري كنا نحكيو، فما deux bulles، فما زوز deux mondes في تونس اليوم. فما le monde اللي عاش حتى الاجيال نتاع حتى début اخر السبعينات، ال critères نتاعهم ولا le système de valeurs قايم على ثلاثة حاجات: قايم على العمر، معناها عمال تكبر في العمر عمال عندك valeur، قايم على الشهايد، وقايم على النسب. À partir من الثمانينات، احنا les nouvelles générations اللي قايمين على ال technologie وال mondialisation، عندنا d'autres systèmes de valeurs: c'est l'innovation، c'est ال capacité de socialisation، c'est حاجات اخرى. الجيل هذاك كان جيل بورقيبة وبن علي، ما كانش عندهم فضاء انهم ينشطوا. جات ثورة اعطتهم الفرصة هذه. Bien sûr لقاو رواحهم اكثر منا، عندهم نفوذ، عندهم الفلوس، réseau نتاعهم ça y est établi. علاش تحبوا يعطيك البلاصه؟ باش يقول لك سامحني، انت عمرك 20 ولا 25 ولا 30 سنه، استنى dans 20 ans وقت اللي تولي عندك قيمه. كيما هو خاطر c'est son système de valeurs، القيمة تمشي بالعمر. كيما في الاداره، c'est l'ancienneté qui fait qu'on a de la valeur، c'est pas ال compétence ولا c'est pas ال résultat ولا c'est pas ال performance نتاعك. Donc bien sûr ما نعممش، معناها c'est pas، mais la majorité هكا. Donc استنى 20 سنة كيما انا استنيت ومن بعد خذ بلاصتك. علاش تمزروب؟ بيكم مزروبين، فهمت؟ C'est ça la mentalité. واحنا en fait on intériorise ça. احنا نستناو فيهم باش يجيو يمدوا لنا يدهم ويقولوا لنا لا والله انتم محليكم وطيارات، يجيو معانا. لا لا، ما يقولكش هكاك ومش باش يقول لك. Normalement ما لازمكش تستنى انه يقول لك اجا معايا، انت باش تفك له بلاصتو اصلا. خاطر زاده فما حاجة اخرى à comprendre، اللي الجيل هذا يعني نسميهم جيل الرتبه، الكوستيومات منظمين. جاي بورقيبة والجيل نتاعو بناو الدوله، لقاو وظيفة عموميه، لقاو كل شيء مسطر، يقراو على رواحهم، بعد يخدموا، ainsi de suite. Donc كل شيء منظم. جيل نسميه اللي يحدوا المنادل. احنا جيل الفوضى، معناها جينا في وقت بن علي، تخرج تعمل مظاهره مثلا لمسانده القضية الفلسطينيه، تاكل ريحه، ما تفهمش علاش. انت في بالك هذيك القضية الام، فهمت؟ معناها c'est des exemples اللي احنا عشنا فيهم، y avait pas de règles معناها، alors que الجيل اللي قبلنا y avait des règles établies. Donc هما عاشوا في الرتبه، احنا عشنا في الفوضى. Donc الفوضى اللي احنا عايشينها اليوم احنا نفهموها اكثر منهم. D'ailleurs c'est pour ça que عندنا 7 سنين فما جيل قاعد يحكم، جيل قبلنا ما نجم يجيب حتى حل لتونس، وباقي قاعد يسخن في البيت، باقي يجيب في من قبل و ça marche pas، وماهوش فاهم علاش ça marche pas، خاطر il n'arrive pas à composer مع الفوضى اللي احنا فيها. ويعرف كان نهار اللي باش يعطينا احنا les rênes معناها du pouvoir، هو ما عادش يكون عنده بلاصه، خاطر احنا on sait composer مع الفوضى.